هاد ال chauffe-eau هذا ولاو كيحطوا ايديهم على الروبيني ولا شي حاجة تيضربهم الضوء. جا قال لي واش المشكل من ال chauffe-eau؟ جيت اكتشفت بان la terre هو اللي راه ضوء لل chauffe-eau، حتى ولا اي واحد كيضربو الضوء. المشكل من هاد الشيء كامل هو la terre ما مبرونشيش في الارض، دايرينو غير الفوق، غير مثلا ما دايرينو غير في البريزات. عيطت على l'électricien جا vérifia هاد الخيوطه كاملين، لقينا المشكل ما كاينش في ال chauffe-eau، عاد brancha ليه la terre في الارض، عاد قاد ليه المسائل ديالو، ما بقاش عنده المشكل. النصيحة لاي واحد بغى يخدم شي خدمة لاي انسان، كنتي ما قادش بالمسؤولية ما تخدمش ليه، ولا كان عينك غير في الفلوس هذاك راه مشكل خايب. خاص اي واحد يدخل الخدمة ديالو ويطلب الاجر ديالو كما كان، ولكن انسان راه الرزاق الله ما عمركم تخافوا. الانسان طلبتي واحد الرزق ما قبلش عليه هواية، خليه يجيب واحد اخر وغادي يعرف ديك الساعة. اي واحد انا نصيحة، مشيتي وطلبتي لي الثمن وما بغاش يعطيك داك الثمن، غير سير وخليه انه فرط في حريفي.